السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكم في قناة الطبق ام وسيم. اليوم كيف ما كتشوفوا بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي كتعجبني بزاف، كتجي زوينه. خبيزات هكا صغارين غادي نديرهم بالنخاله اولا دقيق ديال القمح اللي كيكون كامل، المهم بالنخاله ولا اللي عنده غير النخاله غادي يدير خبيزات هكا ديال النخاله. الصراحه كيجيو زوينين بزاف وكيجي المهم غادي يجيو من الداخل خفاف خفاف بزاف. والطريقه باش كنعجن النخاله مع الخبز هكا كيجيو خبيزات اللي خفافين بزاف. المهم غادي ندوز معاكم لطريقه التحضير. وكيف ما كتشوفوا بسم الله على بركه الله، هنايا عندي شويه ديال الدقيق ديال القمح. هنايا عندي انا مغربل، المهم قياس اللي بغيتو. انا درت هنا زلافه صغارين هكا وزلافه ديال الفورس. واللي عنده الدقيق هكا ديال القمح كامل بالسميده ديالته النخاله يديرو. وكيف ما كتشوفوا هنايا عندي زليفه باش عبرت النيت ديال النخاله ديك الغليظه، ماشي الرقيقه ماشي السميده، المهم النخاله اللي تكون غليظه. وكيف ما كتشوفوا هنايا درت واحد المعلقه ديال الملحه، والقياس على حسابيه العجين اللي درته. ودرت معلقه كبيره ديال الخميره ومعلقه ديال السكر كيف ما كتشوفوا ديال السنيده. وصافي هنايا عندي شويه ديال الماء دافي هو باش غادي نعجن. وصافي هنايا غادي المهم غادي نخلط هذيك. المهم هنايا غادي نخلط هذيك الخميره هي الاولى كيف ما كتشوفوا. خويت عليها شويه الماء حتى دابت وخلطتها. وصافي هنايا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نلم العجين ديالتي كامله. المهم هذيك النخاله ما غاديش نضيفها دابا، المهم تبعوا معايا وغادي تشوفوا كيفاش غادي ندير ليها. وضروري انا كندير هاد الطريقه، راه كيجي الخبز خفيف بحال ما زدتوش فيه لا نخاله لا والو. وكيف ما كتعرفوا الخبز هكا ديال النخاله راه عنده فوائد اللي كثيره زوين بزاف هكا مزيان. اللي كيعانيو من المصران او لا، المهم الخبز ديال النخاله زوين بزاف. وهكا اللي عنده الخميره البلديه غادي يستعملها، انا ما عنديش. هنا كيف ما شفتوا راه غير سرعت الفيديو، راني دلكت العجينه مزيان كيف ما كتشوفوا حتى تلقاس. المهم العجين خصها تكون تلصق بهذا الشكل. وهنايا عاد باش غادي نضيف ديك النخاله كيف ما كتشوفوا. هنايا ضفت ديك الزلافه ديال النخاله اللي شفتوا معايا وغادي نزيد عليها الماء، المهم بوحدها. هنايا من الاحسن ما ديروهاش مع العجين من الاول، حيت لا دلكتوها مع العجينه كيجي الخبز المهم كيجي ثقيل وكيجي مدقص. ويديروها بهذه الطريقه وديروها بالطريقه الاخرى، ضيفوه من الاول وغادي تشوفوا الفرق. وهنايا كيف ما شفتوا درت هكا المهم سرت هذيك النخاله مزيان بالماء، وعاد بديت كنجمعها مع العجينه. هنايا راه كتبان لكم بحال صعيبه وما كتبغيش تدخل، ولكن غير بشويه هكا حتى كتدخل مع العجينه كيف ما كتشوفوا. المهم ما غاديش تدلكوها، غير غادي تدخلوها هكا غير واحد شويه وصافي. ما غاديش تعاودوا تدلكوها كاع، المهم غير تدخل هكا مع العجينه وراها كتكون سارده بالزربه كتدخل. المهم العجينه كتكون تلصق هكا. وهنايا غادي نضيف واحد الاضافه هي معلقه ديال الزبده، درت غير ديال الباطه. او اللي بغى يضيف معلقه هكا ديال الزيت البلدي ولا اللي بغيتو، او لا ما تضيفوش كاع. المهم غير لا بغيتوها كتخلي الخبز كيبقى المهم كيكون تيبقى رطب وصافي، راه ما عندهاش شي دور لي مهم زعما. صافي وغادي ندخلها مزيان في ديك العجين ديالتي. المهم قلت لكم غير كتخلي الخبز كيبقى رطب وصافي. اولا تقدروا تضيفوا معلقه ديال الزيت البلدي ولا جوجات من الاول مع العجينه، حتى هما كيخليو الخبز كيبقى طري كيف ما غادي صافي كيف ما غادي تشوفوا معايا في الاخر. وهنايا راه العجينه كتلصق كيف ما شفتوا. صافي غادي هنايا جبت واحد الاناء درت فيه شويه ديال الزيت غادي نهز ديك العجين اولا تخليوها غير في ديك القصريه النيت وصافي وتديروها. المهم صافي ديروها في هاد صافي ديروها في شي حاجه هكا. وغادي نغطيها بواحد البلاستيكه وواحد المنديل. المهم غادي نخليها حتى تخمر.
مزيان. المهم حتى يتضاعف الحجم ديالها ضروري. فاش كتخليوها تخمر هكا فالخمره الثانيه بالزربه كتخمر وكيجيكم الخبز زوين وكيجي رطب. كيف ما كتشوفوا هنايا راه بالزربه كتخمر. كيف ما كتعرفوا دقيق هكا ديال القمح اولا بحال هكا ملي تكونوا مدخلين النخاله بالزربه كيخمر الخبز ديال الدقيق ديال القمح بالزربه كيخمر. صافي كيف ما شفتوا هنايا درتو هذاك المنديل، درت فوقو غير ديك البلاستيكه نيت اللي كانت درتها. صافي هنايا غادي نجيب واحد شويه ديال الزيت باش غادي نعاون هكا نديرهم قريصات. المهم غادي نديرهم قريصات بحال انا غادي نديرهم قريصات لي صغارين بزاف. المهم كيف ما كتشوفوا كان غنديرهم كبارين على الملوي واحد شويه، على القريصات ديال الملوي واحد شويه، ولا تقدروا ديروهم قدو تيجيو قريصات اللي زوينين بحال دوك اللي كيتباعوا. المهم كيعطيو واحد الشكل لي زوين. وتقدروا ديروهم كبارين ولا على حسب الرغبه. المهم انا غير اقتراح وصافي. كيف ما كتشوفوا معايا صافي غادي نلويهم هكا. المهم هنايا درت زلافه ديال الفورس وزلافه ديال القمح وزلافه ديال النخاله غتعطيني 12. المهم غادي تعطيني 12 القريصه، ولا درتهم كبارين راه غادي تعطيكم قل. المهم قد ما درتهم صغارين على هادو اللي غادي ندير غادي تعطيكم عاوتاني كتار. كيف ما غادي تشوفوا معايا هنا صراحه كتعطي واحد الكميه اللي كبيره، واللي بغى يقلل ولا يكثر راه غادي المهم على حساب الافراد ديال العائله وصافي. اما انا هنايا كنديرهم وكنحتفظ بهم في الثلاجه. وكيف ما شفتوا ديك المعلقه ديال الزبده اللي درت كتخليهم المهم كيبقاو رطبين رطبين. كديرهم في الثلاجه كتجبدوهم يا اما في الفريغو اولا غير الثلاجه لتحت كتجبدوهم تسخنوهم كيرجعوا بحال راه يلاه جنتو الخبز. صراحه كيجيو زوينين بزاف. وصافي هنايا من بعد ما شكلتهم كاملين المهم هنايا غادي نزيد في هذوك اللي بانوا ليا ناقصين. المهم نديرو مقياس واحد. صافي يا اما تعبروهم ولا عينكم ميزانكم وصافي كيف ما شفتوا. وصافي هنايا غادي ندوز نوريكم اشنو باش غادي نقرص. هنايا درت زلافه فيها النخاله هاد الغليظه اللي درت نيت في العجينه، وعندي ديك الزلافه فيها الماء وجدت واحد اللاطه ما دهنتها ما والو كيف ما كتشوفوا اللاطه ديال الفرن. صافي وغادي ندوز كنغطسهم هكا واحد شويه في الماء وصافي وكنديرهم في هذيك النخاله. المهم كنحطهم على الوجه التحتاني ونعاود نحطهم على الوجه اللي من المهم داك اللي من الفوق صافي ونحطهم هكا. كتقرصوهم معاك كتحطوهم تقرصوهم واحد شويه اولا تخليهم تتكملوا وتقرصوهم. المهم هكا انا غير كنحطهم كنقرصها واحد شويه. ما تقرصوهمش هكا بزاف الا بغيتوهم يجيوكم المهم شويه كيف ما شفتوا معايا كيفاش جاوني انا راه قرصتهم غير واحد شويه ما كنهبطهمش وما غاديش نتقبهم. المهم راني ما غاديش نتقبهم غادي نقرصهم غير شويه الجهد اللي ما يخماروش ليا يطلعوا بزاف وصافي. كيف ما كتشوفوا هنايا راه المهم راه باينه الطريقه اللي كندير. تتغطسوهم هكا في شويه الماء وصافي وكتعاود ديرهم في النخاله وهكا تنقرصهم شويه صافي وغادي نستمر بحال هكاك. المهم انا حتى كملتهم. وهنايا دوك الاولين اللي قرصت الاولين راهم بداو تيخماروا. المهم ديك الخمره الاولى راه بالزربه كيخماروا 5 دقائق ولا ما كاملاش كيخماروا. وما بيها لا كان الحال سخون وكانت الكوزينه ديالتكم سخونه. صافي هنايا كنقرصهم بحال هكا. صافي هنايا غادي نغطيهم غير واحد ل5 دقائق ما كاملاش اللي غطيتهم بواحد المنديل هكا اللي خفيف بالزربه خمارو. وصافي غادي ندوز ندخلهم الفران يكون سخون. المهم مسخناه من قبل ودخلت ليه الخبيزات وغادي نخليهم حتى يتحمروا من التحت ونعاود نهبطهم من التحت يتحمروا من الوجه ديالهم. وصافي ها هما بعد ما خرجتهم من الفران راني ما تقبتهم ما والو. كيف ما كتشوفوا كنرميهم بحال هكاك غير كتقرصوهم شويه وكترميوهم ما تتقبوهمش كي صافي ما كيطلعوش بزاف. المهم كيف ما كتشوفوا راهم كيجيو زوينين بزاف والله الا راهم عرفتي كيجيو المهم اللي كياكل الخبز ديال النخاله هكا راه عارف كيف قلت لكم عارف الحلاوه اللي كتكون في النخاله. الصراحه تكون تيجي الخبز ديال النخاله كيجي حلو كيجي زوين بزاف. ومهم الا تبعتوا الطريقه راه كاين اللي كيجي الخبز ديال النخاله ثقيل.
ولكن الا تبعتوا الطريقه والله الا كيجيو خفافين كيف ما غادي تشوفوا من الداخل، كيجي مقطن وكيجي خفيف. المهم راه دلكتو المهم شويه كيف ما شفتوا، والصراحه راه كيجي خفيف من الوسط والله الا كيجي خفيف. راه المهم شفتوا شحال دخلت فيه ديال النخاله ولكن جا خفيف بزاف. وراه المهم باين الشكل ديالو من الوسط كيفاش داير، راه كيجي هكا. المهم كيجي خفيف بحال القطن والله الا الصراحه الا كيجي واعر كيف ما كتشوفوا. غير جربوه هكا ديك الحلاوه اللي كتجي فيه زوينه بزاف والله الا. والمهم كنتمنى تجربوه يعجبكم. وصافي وصلت معكم لاخر فيديو. ما تنساونيش بلايك، واللي اول مره كيشوف القناه ديالي اشترك معايا ويدير تفعيل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وبسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.